MZ برودكشن. رب بنغازي جاب اسامي بس شكلك ما تعرف فينش، مادام امورك تمام ما تجيبش روحك فينش. رب بنغازي قامها بليبيا كيف بتقيمها بيه، حتى اللي راقي فوق كتفه رب بنغازي اللي مرقيه. إجابة الكمال لله كفيلة توريك الأسباب، انتم درتوا أرقام لكن احنا درنا راب. خلي موضوعك غادي مع اللي قال عليك ملك، وخلي الإجابة الرب في بنغازي كان حد استلم. عندي قلم حب رماكن في الدسات، دين دوارة الحس عالكلمة يفتح بيفات. أفضل الفيوز يغرنك تحسب روحك أقوى رابر، تحس بأنك مخلد بس في الواقع انت عابر. ما فيش موضوع أو أي مشكلة شخصية، الموضوع اللي فاضل عندي نحب ننكح الرابرية. منك الصعب أحسن لك تحفظ لسانك، مرة لاين من لايناتي بلد يقلب لك ميزانك. اشطح بالريق يبلكيك يزيدوا الفانز، وين بلاد نقول له راجو كلمة رنز. عاصمة عصيان وهم عاصمة تمرد وهم، في انقلاب نكت طعم في طعنات نكت نعم. ما حقيتش في كم شهم فلوات اثنين بربع الراب صوجة معاك الجندي انيك من الردع. عمدي مهدي يحب النيك ياسين يحب الرضع، خايف يطبوك الردع وهمي نيك روحك بصبع. من بنغازي ليبي مني كش بالليبي، لأن مشكلة قضيبي ما يحبش الهبر الليبي. مخي مسكر بمفتاح صليبي، ما تجيش في طريقي لو ليبي ولا مغربي، ننكا حيرة برا افريقيا. يا الناس معادن وانت معدن كم جيزة، نحنا ما ناكلوش في حبوب نحنا قرابة بلا ميزة. يدي تكتب بغريزة بالفطرة تنيك في الدسات، نعيش بقانون الشارع الغابة للحيوانات. جاك سبارو ناك طرمبة رصاصتي جاتك في التانك، نزل مرنز بهاليكوبتر طوح الجثة تحت تايتانك. بيجيب الزب ورد الزب قمع زعفانك اوسع من البورد، طق القرد نزلك بسلام دانك. بفتات خمرات في نفس المكان تطوف، والشيخ زايد جا البنغازي مغبش رد البلاد يشوف. ما لا شوف كيف معلق نجمة عبور، حتى بقصة الكورونا درنا دسة بحضور الجمهور. تفش في غلي الفركة بعشبة المغاربة، عقليتي ضاربة تسكت في الزناق الخاربة. تكتب عشوائي مرة تصيب ومرة تخيب، كلا الجوكر يعطي فريل ويرقص فوق قبرك صامبا. فرق نبرة فرق خبرة فرق قطرة فرق مطرة فرق صفحة فرق فصعة، وانت يلي تجينا فرعة. فرق كثرة فرق طفرة فرق شهرة وفرق أندر، وش بدلين تجيك الصفرة بيتش. رجولتك شاحطة كيف النافطة، قدم الولا والطاعة اللي قدامك جيش سبارتا. مش مطلوب منك ترد ولا تقول بيرقو ولا تغم لي شيء التسعة يبرم يحشيها في طاقته. ديروا بيفات ومش غلط كيسون نفسكم، خلوا موضوع كم دوب كم بس وطولي حسكم. هكي الراب وهكي جو هذي اصلا حاجة تخصكم، بانوا بيشوا تبو بس وقت الغلط نندس. والراب مش بس فلوات نشتل في قريمات، موضوع اكبر من انه يرقب بي في البوفتات. في طرابلس مقيوم حي عمره ما مات، تبي تعرف عليش اسمع تركات مراد. نزيد الديرتي مدام اشكال النبا زادن، اسف قصدي نقول اشكال بلادن. وانا متخصص في اغتصاب الاذن، مش جاي ناسب لذلك اغلب دساتي بدون اذن. انا عدوك واكيد ما نشر اصحاب، بعقلك والله تستعبط ما تفتحش معانا باب. حسب تجارة حسب تراب فرق سطور فرق اعماق، انا البيف يكسر لك عينك ما يكسرش الحلا. تبو فلوات عندي فلوات، تبو لاينات عندي ريمات، عندي فرسات فل بونشات بس عطيني بونشات. وكيف ما قال كولومبيا عندي كمين بنك، كيف العربي كيف سبانك كيف دولار والفرنك. ما عندك الشي انت مقامها بي كم فانز، نحنا قامها بينا الحي. عندي ربي يعبي تانك نسقي اي بنادم حي، عندي فعل قبل القول عندك دوا عندك دي. عظيم ما تفهم شي نفخت صور تقطع ضي، ما تحبش تمثل لانك في الادوار كومبارس. مثل انت ولا تغم بالكتنيك ومقطع 6 جو كم سكسي سبايدر مان باتمان. عجبني جو الكليب عمامة والفرعة بان، بطل وهم على اساس بتلفت فيه. لو كنت تبيه رح طبيته عند الام كي، بس المقصد من البيف بتزيدوا بيه كم كي. اي الراب اللي بترقوا بيه خليتوا شكل الراب بخير. ما فيش خصم وكل شوارب وحفر من غير اسم عيال صوالب، في الطاقة الجراد صفر. تسعات جو محاور وقتل، تبو الشهرة خذوا القحبة والشي يفجح القدر. واللي دور فيا غلط مازالي بحت من الجحر، فاهم غلط بلكي جاهل نكاسر دسكة الكفر. من فيهم ناسي ان ليبيا ديما وحدة كيف طرابلس كيف بنغازي. عادي نص قبله نخليه يسكر بيبان، في جنبي ناس تذبح القبلة وتسمي عليه صوت الاذان. لساني متاع فروخ صوت اللي يسكس في العصيان، خصمي نرقيه الربي صلة غايب من غير جثمان. اي تمرد متحامي بالطالبان، وين الراجل يلي فيهم في ماضيك وين كان.
اي ديرتي لسانك انظف من نوتوبيا في الدسات غرقان اقلامي من الهادف اللي جتني فوبيا. انا احكام للسيطرة قدرة تجمع لي في صفي تولد طامة يا كيف تريد تبرم وتلف مصبيلك درع قارنا قوتشا يلي تغرد سبسي والعناقة مو راقيلي وغامة. جيتك بديرتي افتح فمك بنشخ كل لاين في جنبه تسعينيكك بتلاقى في المخ كل كلمة هاون في قصعة كل خبطة في الشر الضخ كل حرف فيني كل فسخة دبور يدور في شلخ. listen ما تغرك قوة الاسم تبي تشبيه بالليبين تطلقوا اكثر من القسم مش واحد شاخونا مصبي في 2001 اصلا هنا البيف حيكون حاد بلسان باد يسمعوا عياطك في اسلام اباد. كنت عارف حتوخر مش مستنيك ترد ما دامك رابر مدلس يبقى قاع مزعل الترند 9 دقايق في سبات 9 بانشات حتى اللي يسمعك غمت لعله بيعصرها في قيقات نغزات من تحت لتحت سواسة تراب الانقلاب يدير جندي من شلة كحاب نفس الكلام زبور امو جيرة الكارطة دين مر غاوي عويلة كمشة تحبو بزارطة واللي قامها بيك مفرح موسيقى مش زابطة فك فيك واللي قارع للموسيقى الهابطة عويلة ملاهي والخال لاهي صورت بسلاح ارمي تحتك راعة باهي تسكن من الوحدات تريما ورطاني وشاهي ما نبيش ارقامك بس نبيك تشد متاعي يا الباهي لي غلطني خلص يا تشادي خوك في اللطة ولا في المغرب عادي ود الفرحة فار ولد الهادي زبادي يا جوكر قالي ثبت مفرق مش مدادي اللي مش قد البيف بيبان معانا ما يحل خير ما يصير جو خير دق بدون بل هدينا فترة يحسبوا الحبر كمل الذخيرة مليانة هيا قوة حل اللي مش قد البيف بيبان معانا ما يحل خير ما يصير جو خير دق بدون بل هدينا فترة يحسبوا الحبر كمل الذخيرة مليانة هيا قوة حل